السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يدخل عليكم هذا الفيديو تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب العالمين. اليوم راني ديتكم معايا جولة خفيفة طريفه باش تشوفوا الاسعار المواشي راهم هابطين ولا راهم طالعين. كما تعرفوا اكباش رومانيا كاين اللي يقدر يشري وكاين اللي عجبو وكاين اللي ما عجبوش. اليوم انا ديتكم معايا باش نشوف est-ce que نشري تاع رومانيا ولا نشري تاع البلاد. بصح ولكن 10 ملايين ونص، 10 ملايين ونص وطلع ثاني 10 ملايين ونص. كيما راكم سمعتوا قال لك 10 ملايين ونص، يعني من 10 ملايين ونص هو الصغير حتى 14 مليون حتى 15، الكبير فيهم كاع 15. كما راكم تشوفوا كاين ما كانش كاع الصغير، ما شاء الله شابين ما شاء الله، صراحة كباش تاع البلاد شابين ما شاء الله. شوفوا كي دايرين شابين. الاسعار طالعه هذه السنة شوية، والكبش ولا مرغوب بزاف. كاين اللي خير يختار الكبير وكاين اللي يختار المتوسط وعلى حسب الميزانية. بصح لازم واحد يكون ذكي ويشوف الكبش اللي يكون يوالمه، يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وان شاء الله كامل نعيدوا ان شاء الله ونفرحوا العائلة، نفرحوا وليداتنا ان شاء الله. هي فرحة ولمة العائلة، ربي يجعلها فرحة كبيرة على الجميع المسلمين يا رب العالمين. بصراحة درت جولة وشفت سعر الأكباش وشفت السومة وشفت نوعية الأكباش، وبكل واقعية نقول لكم أنا من الناس اللي ما نقدرش نشري هذا العام هذا الكبش بهذا السعر، يعني ماهوش عيب ولا نقص. ربي إن شاء الله يرزق كل واحد على قد نيته. والفرحة ماشي غير في الكبش، الفرحة كذلك في اللمة والعائلة، في الدعاء وفي الصحة والعافية. اللي يشري نقول له مبروك عليك، واللي مازال ما يقدرش نشري نقول له مازال الخير الجاي، وربي يفرجها علينا كامل. العيد ماشي لحم برك، العيد في الصلاة والتقرب إلى الله تعالى والنية في القلوب وسنة محمد صلى الله عليه وسلم على الراس وعلى العين. ماشي لازم واحد يشري باش يفرح، يكفي تكون نية تاعك صافية ويكون قلبك عامر بالإيمان. ربي يشوف ما في القلوب ماشي في الجيوب. وشكرا لكم، مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة.